السلام عليكم البنات، مرحبا بكم من جديد في قناة زينة مع فيديو جديد. غراتان ديال بطاطا بالفواكه البحر. نتمنى البنات يعجبكم وتجربوه، ونتمنى لنا الاعجاب ديالكم. ديروا لنا جيم وابوني باش يوصلكم الجديد ديالنا البنات. نمشيو للمكونات. لهاد الوصفه البنات غادي نحتاجو بطاطا مسلوقه ومطحونه. البطاطا القياس اللي عندكم في الدار ديال الاشخاص غديروه. غادي نحتاجو الفواكه البحر، انا شريتهم كونجليين، مبقاش لي الوقت باش نمشي ناخذهم من المرصه. الفلفله حلوه، انا خديت 3 الوان، حمراء وخضراء وصفراء، قطعتهم بهذه الطريقه كما كتشوفوا البنات. العطريه، سكنجبير والبزار والقزبور مطحون، الملحه، الخرقوم وبابريكا. غنحتاجو ايضا مطشه الحك، جوج معالق البنات كبيره تقريبا. غنحتاجو قشده طريه اولا كريم فريش، وغنحتاجو الفرماج مبشور الحمر ولا موتزاريلا ولا اللي بغيتو. غنحتاجو الثومه مطحونه، انا عندي هكا مطحونه، ولا حتى اللي عندكم دوك الريوسه ديالها ديروهم. وغنحتاجو الصوص صوجا، انا خديت هادي، انا وريت لكم اش من مارك خديت. هادي فيها حتى صوص شامبينيون. هادو هما المكونات البنات، راه بساطين ماشي شي حاجه كثيره. نمشيو باش نشوفوا الطريقه. ناخذوا مقيله البنات ونديروا فيها شويه ديال زيت العود، زيت البلديه، نديروا هاد الدفه واحد شويه. انا فضلت ندير زيت البلديه، كتعجبني بزاف المذاق ديالها في الطياب. نخليوها تدفى شويه البنات، ما طيبش باش ما تحرقش. ونديروا فيها الفلفله الملونه، ونخليوها تشحر بحال هكذا، نحركوها ونخليوها تشحر. ما نزيدوا لها لا ما لا والو البنات، نخليوها تشحر حتى تشرب الزيت ديالها. عاد كنزيدوا لها واحد شويه ديال الماء، عينكم ميزانكم. الا تبعتوا البنات هاد الطريقه غادي يجيكم مذاق ديال الفلفله زوين ومختلف. ضروري شويه ديال الزيت في الاول، عاد نرميو الفلفله، عاد نخليوها شويه حتى تبدا كطيح، عاد نديروا لها شويه ديال الماء. هذه احسن طريقه البنات باش طيبوا الفلفله، خصوصا الا كنتو تستعملوا فلفله في الكراطه. هانتوما البنات من بعد ما تشحرات راه زدت لها شويه ديال الماء. هانتوما راه كتشوفوا هذيك المريقه، اصلا الفلفله راه كتطلق الماء، يعني داكشي علاش قلت لكم ما تزيدوش الماء بزاف. هانتوما كتشوفوا راها دخلها الطياب. كنزيدوا الفواكه ديال البحر باش يطيبوا في هذيك المريقه اللي بقات في الاخر، ديك المريقه القليله اللي تلقات الفلفله. حركوهم باش يتجانسوا مع بعضياتهم. هانتوما كما كتشوفوا البنات، انا راه ما درت العطريه لا والو، باقي غير الفلفله شحرتها مع زيت العود تتصهد وطيح مزيان. نزيدوا لها شويه الماء ونخليوها زياده على داك الماء اللي تلقات. نديروا فواكه البحر ونخلطوهم مزيان. عاد من بعد البنات كنديروا مطيشه الحك اللي قلت لكم، جهد معلقه كبيره تقريبا، ونحركوهم مزيان. نبقاو نحركوا البنات، وما نزيدوا لا ما لا والو. بحال هكا البنات، نخليوهم فوق العافيه. هانتوما البنات شفتوا منين كيتخلطوا مع مطيشه كيعطيو هاد اللون. دابا عاد نزيدوا العطريه البنات اللي قلت لكم، سكنجبير وخرقوم شويه شويه. كل واحد يزال القياس اللي بغاو. من الاحسن البنات عودوا خليو العطريه حتى الاخر باش ما كيمشيش لها المذاق ديالها في الطياب. هانتوما شوفوا البنات من بعد ما تخلطوا وشدوا في راسهم وطابوا فواكه البحر البنات راه كيطيبوا دغيا. خليهم اخر حاجه كما درت انا، ما تبداوش بهم.
من بعد نمشيو البنات نشوفوا بطاطا اللي قلت لكم قبيله. انا راه بدلت الاناء، درت واحد اخر كبير باش نتحكم فيها مزيان، حيتاش غادي نديروا لها التوابل غنتبلوها. كنحركوها مزيان، كنشوفوها واش ما كاينينش فيها شي طريفه باقي ما تهرساتش ولا ما طحناتش. كنزيد واحد شويه ديال زيت العود، زيت البلديه. اللي ما عندوش البنات زيت العود ولا اللي ما كيحملش المذاق ديال زيت العود، سواء في فواكه البحر اللي صايبنا سواء في بطاطا، يدير الزبده. من بعد البنات كنديروا شويه ديال الثومه، ونديروا شويه ديال صوص الصوجا. من الاحسن البنات تاخذوا اللي مخلطه بصوص شامبينيون، راه كاينين بزاف ديال الماركات. كنعاودوا العطريه نفس العطريه اللي خدمنا بها قبيله، كنديروها ملي ما تكثروش بزاف حيت الصوجا فيها الملحه. سكنجبير، خرقوم، شويه د البزار والقزبور مطحون. انا فضلت نستعمل القزبور مطحون على القزبور المعدنوس مهاشين. صافي البنات كنزيدوا لا كريم فريش قشده طريه. درت 2 معالق البنات ديال القشده الطريه. والبنات اللي ما عندوش القشده الطريه ولا ماشي في الامكانيات يدير المثلثات ديال الفرماج. وحتى اللي ما عندوش البنات الفرماج يدير الزبده، ماشي مشكل. المهم هو الفكره توصل له والمذاق راه ما غاديش يتبدل. هانتوما البنات حركوا مزيان مزيان بحال هكذا، تجانسوا المقادير مع بعضياتهم. كتبغي الجهد البنات في التحراك. او من بعد مني كيتخلطوا المقادير البنات، هانتوما كتشوفوا كيتبدل اللون ديالها. كنجيبوا المول فاش غنديروا الكغاتان وكنسرحوها بهذه الطريقه. كتسرحوها كلها البنات. انا فضلت هاد الطريقه، ندير البطاطا كلها عاد نكب فوق منها الخلطه. ولا بغيتو تخلطوهم البنات ولا ديروا طبقات راه ماشي مشكل. ها نتوما البنات كديروا معلقه فيها الماء وكتبقاو تسرحوا بها من الفوق البطاطا باش ما كتلصقش لكم في المعلقه وكتسرح مزيان. هذه طريقه زوينه. كديروا معلقه زلافه الماء، كتغطسوا المعلقه في زلافه الماء، كتبقاو تسرحوا بها الوجه ديال البطاطا باش تجي مسرحه كلها والبلايص الجناب كلهم كيعمروا، وكتفادوا انها تبقى تلصق لكم كل شويه في المعلقه ولا في الاداه باش كتخلطوا. تبقاو تسرحوا البنات بهذه الطريقه حتى كيتبسط كله. ومن بعد كتكبوا فوق منه الخلطه ديال الطماطم وفواكه البحر والفلفله، الفلفله الحلوه. البنات كيف ما قلت لكم انا فضلت ندير هذه الطريقه ديال البطاطا في التحت وعاد ندير الخلطه في الفوق باش يجوني جوج ديال الطبقات ما يجونيش مخلطين مع بعضياتهم. اما نتوما الا بغيتو تخلطوهم وتكبوهم او ميم طون راه ماشي مشكل. بغيتو ديروا طبقه ديال البطاطا من بعد طبقه ديال الخلطه وعاد ديروا بطاطا من الفوق ومن فوق الفرماج، راه ماشي مشكل. في كاع الحالات راه كتجي زوينه. راه المهم البنات هو المذاق والديكور، كل واحد يدير الشكل اللي عجبو. نبقاو نسرحوها حتى هي بهاد الطريقه. نسرحوها في الاناء كله ديال الفرن هكذا. نسرحوها في الجناب باش ما تبقاش لينا غير في الوسط البنات. نحاولوا نمركوا عليها شويه باش تدخل مع بطاطا. ما نسوش الجناب ديال المول. صافي البنات من بعد كنجيبوا الفرماج محكوك اللي درنا، كنوزعوه بالتساوي في الفوق ديال الكراتان هكذا كما كتشوفوا بهذه الطريقه. البنات اللي ما عندهاش الفرماج ديال البيض، حتى البيض مع شويه ديال الزبده مذوبه في الفوق كيجي هائل بحال الفرماج.
وخلاص الفرماج ممكن ديروه موتزاريلا ولا فرماج حمار ولا اللي بغيتو. نديوها للفران دابا 10 دقائق البنات ونخرجوها. وها هو الشكل النهائي ديال الوجبه ديالنا، غراتان بالبطاطا والفرماج وفواكه البحر. هذا هو الشكل النهائي ديالو البنات. نتمنى يعجبكم، ونتمنى ما تبخلوش علينا باللي جيم ديالكم، وديروا لنا ابوني حتى هي، وتفعلوا الجرس حتى هو باش يوصلكم الجديد. هانتوما البنات من الاحسن تخليوه حتى يبرد عاد تقطعوه، تيبرد شويه عاد تقطعوه. انا باقي ما بردش ليا كيف خرجتونيش انا من الفران، انا جبتو باش نوريه لكم. هانتوما كتشوفوا نقطع واحد الطريفه باش يبان لكم الشكل كيف داير. هانتوما البنات علاش قلت لكم خليوه تيبرد، حيتاش الا ما بردش البطاطا ما كتشدش في راسها وكتعجن بحال هكذا. ماشي مشكل، في كاع الحالات كيجي زوين. المهم نتوما الا بغيتو تقطعوه خليوه شويه حتى يبرد وعاد قطعوه. هانتوما البنات راه كيجيو مخلطين مع بعضياتهم وكيجيو زوينين ورطبين وشاش وهائلين وبصحه والراحه البنات. نتمنى يعجبكم الفيديو ديالنا.